الحمد لله، نشكرهم من المنبر هذا اللي العباد تتبع في الكره وتفهم. الحمد لله، اليوم واحد مش بسهل باش يرجع l'équipe nationale، لازمك تتعب وتضحي، لازمك تترينا اكثر من العباد ترينا، لازم تكون المردود نتاعك يبقى stable. الحمد لله اللي واحد كان في المستوى، ان شاء الله يقدم الاضافة للمنتخب. يطمح حمزة باش يمشي l'équipe الكان الحقيقة اليوم معناها؟ bien sûr، حمزة جاي. مش juste. bien sûr، مانيش جاي مانيش باش نعمل.